ما فهمش فصل 6 في الدستور، فصل 6 ما فهمش، حطها في قانون اساسي، فصل 6 حطها في قانون اساسي، دساتير العالم الكل ما فيهاش فصل 6. اللي عجبه واللي ما عجباش يمشي هذه اوروبا ولا ما فهمش فصل 6 ما فهمش، اقتلوني وحطوه، والله ما نعداك انا عجزتني، والله لا الذي لا اله الا هو، اذا تعداك انا الميت بلاش نلعبوا هنا، حتى واحد يتكلم. ما فهمش فصل 6 في الدستور، ما فهمش، ما عجباش يكلم، ما فهمش فصل 6 نحى، ما فهمش. يا خير الله اركبي، يا خير الله اركبي، يا خير الله اركبي، أين حماة الديار؟ أين حماة الدين؟ أين حماة الدار؟ يا خير الله اركبي، والله على جثتي، والله على جثتي، اربط في جيبي اللي يحب يحكيه في الهناك. ما فهمش فصل 6، فصل 6 ما فهمش، ما فهمش، ما فهمش، ما فهمش، ما فهمش فصل 6 الا وانا ميت، الا وانا ميت. حسني النبي اتفضل. ما فهمش فصل 6، ما فهمش، مش اوروبا تقرر واحنا ننفذه هناك. ما فهمش، ما فهمش، لا اله الا الله محمد رسول الله، ما فهمش فصل 6، ما فهمش. يرفع يحذف مدح. تحب تصوت على حادثه تفضل، تحب تصوت على حادثه تفضل. ما تعديش، ما تعديش. يهديك ربي يا حاج، يهديك ربي يا حاج، ما تعديش. ما فهمش فصل 6، ما فهمش، ما فهمش فصل 6، ما فهمش 6، ما فهمش. حطها في القانون الاساسي، حطها في القانون الاساسي. امين احكم. تعالى بتبني يا جماعه، تعالى بتبني، هات نسكر نروح مجلس هنا. ما فهمش فصل 6، واللي ما عجباش هاي السحر. الدستة الكل دي الواقف وحق ليه؟ تعالوا وقفوا، تعالوا وقفوا، تعالوا وقفوا، تعالوا وقفوا في خطوة باش فرنسا وذرية ياكلوا بعض. اي وقفوا، تعالوا عليه. ما فهمش، ما فهمش. رجاء يا سيد المقرر، رجاء، والله الحين مرة انا وانا ميت. سي القصاص. ما فهم السيد الرئيس. انتقاد وتشوش على الجلسة العامة وتشوش على الزملاء نتاعك الكل، باش نطلب منك اما باش تشد مكانك، ما كانش باش تغادر الجلسة. ما غادرهاش، تعال خرجني، تعال خرجني، تعال خرجني. انا نجيك نخرجك. انا الشعب حطني مش انت. يا اخي ايش بيك يا ولدي؟ فين تحساب روحك؟ حساب روحي في دار الشعب، انا نايب. دار الشعب. انا نايب الشعب. هكا شعب كلفك باش تفرج على انا نمثل الزملاء نتاعك الكل. اي نعم، اي نعم. انا نطلب من الزميل باش يشد مكانه. انا شاد بلاصتي. شد بلاصتك. انا شاد بلاصتي. شد بلاصتك. ماني شاد بلاصتي. ما تشد بلاصتك. اي نعم. للمرة الثانية والثالثة. والله لك. انا ننبه عليك. ايش تنبه علي؟ ها نقول لك. الا في حاله واحدة يعرض على التصويت الغاها ومن عدمها. والله هذا الكل فيلم، هذا الكل فيلم. فيلم، اي فيلم. فيلم. هذه تمثل حر. لا، وخاصة قدام الكاميرا هي اقف. هذه كده سكرها الكاميرا، سكرها، سكرها الكاميرا يا ولدي. اي. سكرها. فيلم، فيلم، تحارب لي ديني وتقول لي فيلم. نعلموها الكراسي، نعلة الله على كراسي. يلغوه على تصويت الناس، يلغوه بالدستور، يلغوه حطوا القانون الاساسي. مش انا جايين من برا هي قالوا لي تصويت الريالي. سامحني يا سيدي ربي تعمل ما فهمش. اي يعرضوه على التصويت الغاء. وانا هذا شيء الغاء. هذا باش نلغوه. جايين اربعة. لا لا. سيد الرئيس، على فكرة انا مش كلامي، هذا كلام مفتي الجمهورية وكلام هيئة المسلمين الاعلى اللي ما نفقهش في الدين حتى شيء. يمكن اني اعصى واحد في المجلس. وما نزايد حتى على واحد، وما نتاجرش بالدين، والانتخابات الجاية مانيش مترشح وما يعنيني حتى شيء، فهمت؟ اذا نجيه المجلس هذا المرة فاتت الجاية قول لي رحمك شعبي، لكن امور هذه الدستور دستور ذرية لي وذرية التوانسة الكل، الدستور هذا قالوا لي الناس انا ما نفقه شيء سيد رئيس الدين راهو، والله حتى القران نقرا فيها مكسر ما نعرفش، باش ما نقولش لا فيلم ولا تجارة، فهمت؟ علماء المسلمين قال لك هذا باطل، مفتي.